طيب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا في مطعم العلمي، الهلال الاحمر الجزائري فرع الواد، عاملين مائدة افطار الصائم. الهلال الاحمر الجزائري اللجنة الولائيه بولاية الواد. راح ندخلوا نشوفوا. طبعا هذا اليوم كل عمل هو يومي مع المجموعه. السلام عليكم يا جماعه، الله يعينكم، صحة صيامكم، صحة فطوركم. سيدي سعيد، شحالك؟ لاباس؟ اهلا وسهلا. ما شاء الله ما شاء الله، الناس كلها متطوعه سيدي، ما شاء الله، ربي يعينكم ويعطيكم الصحه. صحيح، سلام. عم طه نبدو، صحيح، شحالك؟ أهلاً. متطوع هنا يوميا؟ نعم، متطوع باذن الله. ما شاء الله، ربي يثبت لك الاجر ان شاء الله. إن شاء الله، إحنا وحتى سي رضا القده. سي رضا قدة. اوه رضا، هذا تجي جديد جبنا كبير رضا. هو ذراع اليمين، هو ذراع اليمين. القطاع التربية يعرفوه بالبيروات غادي، وهو الان اليوم مجند، الان مجند. ربي يا وسي يوسف وكل المجموعه، ما شاء الله ما شاء الله. رضا وعم والله عم واحد منكم، انا مع من تتعاملوا مثلا؟ مع كل الناس ولا؟ نتعاملوا هنا في المطعم هذا تاع الهلال الاحمر، نتعاملوا اول حاجة هنا الاكل على الطاولات. هنا بعض المقيمين في الفندق اللي يجوا مقيمين بعاد يفطروا هنا عندنا، وبعض الناس الزوفره اللي في الشركات ولا في السكن اللي يقصدكم أنا، الناس. ولا اي واحد عابر سبيل يفطر يفطر. عندنا هنا ما كما الطاولات للجميع، عندنا جناح. هذه الطاولات مثلا على تم الاستعداد منها، ما شاء الله ما شاء الله. بعد نسربوا الماكلة الساخنة بعد. ايوه، المجموعة رمي، ربي يعاونكم يا جماعه، ربي يثبت اجركم، يعطيكم الصحة. عندنا داخل جناح عائلي، عائلات. مريقل شوي جناح العائلي، مريقل شوي وقيل هنشوفوا كيف كيف. يلا سيدي يلا سيدي، العائلات لعل صحيح. احراج بالنسبة للنساء. كاين، معقول معقول، يعطيك الصحة سيدي، ما شاء الله. عائلتين، ثلاثه، اربع عائلات. معقول معقول، حتى هنا يا سيدي. حطوهم على انفراد يعني العائلات. يا حتى المطعم العلمي، بارك الله فيه بارك الله فيه يعني. ياسر ياسر ياسر. ما نقدم الخدمات هذه، معناها انا نقولوا احنا للسبيل في رمضان. لله الناس كلها، ونشكر ثاني حتى المتطوعين جماعة السوق اللي راهم يمدونا عطاء من لا يخشى الفقر. ربي يثبت الاجر، ربي يثبت الخضرة، الاجر. الفواكه، السلاطة، كل شيء. والله رمضان هو يعني شهر الناس الخير والرحمه. يعني ساعات جماعة اللي يروحوا بالسيارة تاع الهلال يدرقوا عليهم ذلك. لا اله الا والله الله. يدرقوا عليهم. والله رمضان. هز هز هز، نشكر ربي يعني. يثبت هالامه هذه وهذه وخلاص، ربي يثبت فقط هذا. وعندنا خويا ربي يعينك، ربي يثبت الاجر ان شاء الله. هاي سي الازهري هاي. بالنسبة للوجبات، عندنا هنا على الطاولة وعندنا الوجبات المحمولة. معناها العائلات اللي كان يفطر هنا يفطر برا. يفطر هنا، وكان اللي يجيبوا العائلات يجيبوا الكفوف تاعهم نعبوا لهم يروحوا. خير كبير. بمعدل. كاش نهار حسيته ناقصه ولا كذا والو؟ والله ديما فضل. لا اله الا الله. والله ديما فضل، والله. والناس كل يوم والناس تجيب كل كل يوم يوم تجيك زايدة. وش يخصكم؟ قلت لك الناس ديما تمد، هاك هاك هاك. تجربه رضا، اول مرة تشارك في الهلال الاحمر ولا؟ لا، الاحمر العام اللي فات والعام هذا. وش رايك ربي معناها في الناس وطيبتها وقلوبها الخيرة في رمضان معناها؟ نشكر الناس الكل، ما شاء الله عليهم الناس الكل المتطوعين. سبحان الله، والناس اللي راهي تخدم، تشوف قريب 20 واحد مجندين، كلها في سبيل الله. وكلهم شباب وكهول معناها. الناس بتفطر هنايا. ها عم الطاهر سيدي والله. نساء ورجال ولا كل متطوع. ها عم الطاهر، انت اول مرة ولا ديما كل لا، عام؟ ديما يا معلم. كل عام. Ancien كل حتى في المخيمات. المخيمات وفي التكوين المهني اللي كنا بس. لنا كم من سنة من احنا. انت كنت موظف في التكوين المهني؟ موظف وخارج تقاعد. الله يبارك. وما الحاش موظف نزلنا موظف. احنا نخدموا اول ما استقبلتهم استقبلت الناس الهلال الاحمر، فهمت؟ يعطيك الصحة. وبديت نخدم معاهم الى يومنا. حتى طبليجه حمراء. ما شاء الله، تاع الطباخه تاع الطباخه. الهلال الاحمر. وبالنسبة للوجبات، بالنسبة للوجبات. يلا هاي ندخل الطبق للكوزينه، المطبخ. هاي يا سيدي الكوزينة. هاي السلام عليكم، كيف حالك؟ ربي يعينك، ربي يثبتك الاجر يا سيدي. ايوه هنا la source الرسمي ده. هاي يا سيدي، يلا سيدي. ها كيف حالك؟ لاباس؟ ربي يعينك، يعطيك الصحة. نطيبوا شوربة ومعها la suite ثلاثة ثانية يا جل. صورها ولا الماكلة اللحم صورها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Spécial شوي. افتح افتح، الله يفتح عليك، افتح. ايوه. صوص عندنا الفريت. ما شاء الله ما شاء الله. La viande. ربي يزيد يبارك. قال لك la viande سيدي هاي. شوربة. ربي يبارك. La viande. ايوه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك. نحطوه مع الفريت هذا. يعطيك الصحة مع الفريت، ما شاء الله. ربي يبارك، خير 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 كبير خير كبير. بالنسبة للوجبات، بمعدل من يكون في الطاولة من 80 90. حتى ال 100 في الطاولات. في الطاولات هنا. في الطاولات ديما الاكثرية 80. تو معناها 6 وربع، 26 يبدو يجوا معناها. هكاك 6:30 يبدو يجوا. 6:30 هذاك ربع ساعة المغرب. يخرجوها في حدود ديما 100، 110، 90. عاونا حالي.